السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تقادو thumbnail او صورة مصغرة للفيديو ديالك. Exemple بحال هادو، مثلا هادي thumbnail، صورة مصغرة تتساعد باش الناس يكليكيو على الفيديو ديالك. المهم قبل ما ندوزو للشرح، الا كنتي اول مرة كتشوفني ما تنساش تخلي لي abonner و like و partager الفيديو مع صحابك، ويلا بينا على الشرح مباشرة. اولا تمشي لجوجل كروم، كتكتب كانفا اللي الغنية عن التعريف، غير تكتب كانفا وغتطلع لك هادي الفابور. اما الا بغيتي تخلص حاجة اخرى كطلع معاك كانفا بحال هكا، كتكتب هنايا في عفوا غيطلع لك your design، وهنايا template يعني القوالب، غتختار template وهنا غتكتب thumbnail او صورة مصغرة، وغادي تروشيرشي وغادي يطلعوا معاك مجموعة من التصاور مصغرة لفابور مجانا، يمكن لك تخدم عليهم كيف ما بغيتي. شوف هاد تتبرع ليا مع راسك شحال من صورة. نسيليكسيوني بشي وحدة باش نوريكم كيفاش الطريقة تعدل عليها. مثلا هادي هاهي تسيليكسيونيها، كدير use this template، تخصيص هذا القالب، تبارك الله use je pense هذا راه ماشي free، اعتقد ان هذا قالب ليس مجانا. هذا القالب ليس مجانا. اي قالب فيه هذا upgrade يعني ماشي مجاني، ولكن اللي ماشي اللي free تا هو مزيان، ما بيهش. مثلا هذا راه free ما فيش هذيك. نديرو customize this template ونستناو يتيليشارجا وغادي يطلع معاكم بحال هكا. مثلا انت الموضوع اللي بغيتي تهضر عليه، اي حاجه تتعدلها، اي حاجه تعدلها حسب انت شنو بغيتي. مثلا التصويره ديال خونا راه تحيدها ودير التصويره ديالك، وهاد الكتبه العناوين، العنوان دير عنوان رئيسي وعاد عنوان فرعي، ويكونوا فيهم كلمات مفتاحيه وكلمات فضوليه باش تجر المشاهد باش يدخل عندك ويكليكي على الفيديو ديالك. المهم اي حاجه هنايا تتعدلها. مثلا هاد النجيمات تما الا بغيتي تحيدهم ولا ها هي غنحيدها، ولا اي حاجه في هاد الصورة المصغرة تعدلها. شي هاد خونا ولا لعب بيه كيما بغيتي. الا ما بغيتيش دير تصويرتك مثلا انت تصور بحال هكا، ولا تمشي غير عند شات جي بي تي تقول لي ديرني في واحد التصويره بحال هكا، تعطيه هادي وعطيه التصويره ديالك قول لي ديرني بحال هكا واقف، وشد حتى وحيد ليها الخلفيه عن طريق تكتب هنايا remove background، ازاله الخلفيه، وتحطها هنايا تيليشارجيها من هنايا. اي حاجه بغيت تيليشارجيه من هنايا upload، تبارك عليه upload file، تيليشارجي الفيشات ديالك. مثلا كان عندك شي لوغو ولا اي حاجه صافي، ومن بعد تدير share، من تضغط على share تضغط على download تعطيوك الصيغه ديال الصوره احسن المناسبه لهاد الصوره، تدير télécharger. علاش خرج دير download، وهنا تدير download وصافي، وهي تيليشارجات معاك. ها هي PNG، صيغة PNG، تصويره صيغة PNG. هنا غنشوفو النتيجة مثلا بعد التعديل، وتخرج معاك بحال هكا. وانت من غير تبغي تحمل الفيديو ديالك sur يوتيوب ولا sur اي منصة اخرى، غادي ديرها. وتحياتي، وإلا كنتي اول مرة كتشوفني ما تنساش خلنا abonner و like و partager الفيديو مع صحابك. وتسنانا في القادم إن شاء الله.